وسيدي احمد ولا ما سيد الفاطمي، واليوم كنصلي التراويح. هاي واحد راجل خرج من الصلاة وبقات بيناتنا انا وواحد راجل بلاصة، وما زدت انا عدو ما زاد هو عدي، وملي سلمت وساليت ما طليتش بهكا، ما لقيت صف ما كاملش في عنص، ومورو صف في عنص، والصف اللي قدامهم ما كاملش، خسر ربع الناس عليك من الصف، ورا خاصهم يكملوا الصفوفه، مفروض عليهم يكملوا الصفوفه. هذا مصلي اللور، وهذا رانا شفتهم واحد مصلي القدام وواحد اللور، واحد كله غادي للبلاصه، وهذاك اللي غادي لهيه يدوز الليل وكملوا الصف. والغريب في الامر ابو احمد وهو الانسان دابا واحد السيد من جايب الصلايه ديالو كيصلي بها، جيت انا حطيت هكايا رجليا على رجلو بحكايا، ولا تيكحز مني رجلو تيزيدها لهيه، تنولي نحط صبعي على صبعو تيولي كحزو من لهيه، وتيزيد الصلايه برجلو لعندو. قلت انا هاد السيد مالو؟ والامام اش يقول قبل الصلاة؟ تيقول استووا واعتدلوا وتراصوا يرحمكم الله، فان تسويه الصفوف من تمام الصلاة. سمعتو وحادوا بين المناكب، زعما هذوك المناكب هما السبعان ديالك، خاصك تحاد بين المناكب، تزيد صبعك عاد صبعو، وكيكحز رجلي منه وتقول عافيني الجدام. والغريب في الامر هو انني غدا من تنجي هكا عاوتاني تنصلي، تنشوفو هو نيت جاب هذيك الصلايه، هو يصلي حدا واحد السيد الجلابه نعم سيدي كي دايرة مقاده والطربوش، السيد هوك تيشعل، ايوا هو يبقى يكحز تيكحز وتيزيد لعندو، تيقول له زيد لعندي، اما كراش يكون عطاه صلايتو يصلي عليها. ما فهمتش انا هاد العقلية ديال هاد بنادم، عدم التفضيل تما بين البشر. ولا الكره في الجامع ولا الكره. لا اله الا الله محمد. تيصاحبونا حنا الشياطين وهما انس، حنا انس وهما انس، وراه بحال بحال، تخلقنا حنا من طين وهما تخلقوا من طين. ولا دابا هو الانسان تتلقاه دابا تا في الصلاة ولا الوجهيات، هذا تيشوفوه لابس ومقاد ومصنع، تيزيد لعندو يقادو يطعيه حتى بلاصتو ويقول له زيد لهنا، وراه بحال بحال. ولاش هذاك اللي لابس عليه مش بحال هذاك اللي فقير، واللي فقير خاصك تدخليه، هذاك اللي لاباس عليه هذاك راه يشريك تشري يشري اكثر من صلايه، وخاصك هذاك اللي فقير مسكين خاصك تدخلو الصلايه تقول له زيد عندي. لا داك الشيء تيمشي على الحوايج، انا راه هذه اللي عندي، كون شريت شي فوقيه جديدة وشي طربوش جديد كورا ولا هما تيقول لك زيد زيد تفضل تفضل، ولكن الغالب الله بالحق الصلاة لله عز وجل، الصلاة الله اللي تيجازي عليها. وراه خاصو يعاون الفقير، هو تيعاون اللي لاباس عليه، وهذاك اللي لاباس عليه راه خاصو تا هو يصدق. ودابا هو صاحبي غيمكن له زعما شي ريال ولا جوج، ايه زعما بحال شي حزاره هذيك ولا ما عرفتش يسميوها، تسحب له عيعطيه شي حاجة. لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا الامر انا تيدوخني في راسي.